اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت رحمن السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد. قولك حق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك حاكمنا وبك خاصمنا وإليك أنبنا. فاغفر اللهم ربنا لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اغفر اللهم جدنا وهزلنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك ربنا ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك. اللهم أحسن وقوفنا بين يديك ولا تخزنا يوم العرض عليك. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك، لا ملجأ ولا منجا ولا ملتجأ لنا منك إلا إليك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا ودنيانا التي فيها معاشنا وآخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، وثبتنا وثقل موازيننا وارفع درجاتنا واستر عوراتنا وآمر روعاتنا وكفر خطيئاتنا. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل بلاء عافيا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا، واجعل اللهم آخرتنا خيرا من دنيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعذنا من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك، ونسألك اللهم موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمة على الرشد والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأمواتنا ولأموات المسلمين. اللهم اغفر لأمواتنا ولأموات المسلمين. اللهم نور لهم في قبورهم ووسع لهم فيها مد أبصارهم. اللهم وارحم فيها غربتهم. اللهم ونفس فيها كربتهم. اللهم وآمس فيها
خشيتهم. اللهم وافتح لهم فيها نوافذ إلى الجنان يأتيهم من ريحها وروحها وعبقها ونسيمها. اللهم يا رحمن يا منان يا بديع السماوات والأرض ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه وإذا انقلبنا إلى من انقلبوا إليه. اللهم ارحمنا إذا يبس اللسان وبردت القدمان وارتفت اليدان وشخصت العينان لله الواحد الديان. اللهم ارحمنا إذا التفت الساق بالساق إليك يا ربنا يومئذ المساق. اللهم ارحمنا إذا وارانا التراب وفارقنا الأهل والأحباب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أتيناك بذنوب لا تخفى عليك. اللهم اغفر ذنوبا سترتها وتجاوز عن سيئات ما رآها الناس ورأيتها وتجاوز عن خطيئات ما علمها الناس وعلمتها. اللهم كما جملت مظاهرنا فجمل بواطننا. اللهم كما جملت علانيتنا فجمل سرائرنا واجعل اللهم ما نخفيه خيرا مما نبديه وما نسره خيرا مما نعلنه. يا ساتر القبيح ويا مظهر الجميل اجعل تحت سترك علينا عملا صالحا ترضى به عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين. اللهم انصر جندك. اللهم انصر حزبك. اللهم انصر جندك. اللهم انصر حزبك الموحدين. اللهم انصرهم نصرا عاجلا قريبا وافتح اللهم لهم فتحا مبينا عزيزا يا رب العالمين. اللهم سدد رميهم. اللهم قو شوكتهم. اللهم قو عزائمهم. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم ارفع رايتهم. اللهم قو شوكتهم. اللهم وحد صفوفهم. اللهم قاتل دونهم. اللهم انصر بهم سنة حبيبك صلى الله عليه وسلم برحمتك بقوتك يا قوي يا عزيز.